كوكو تو الموند، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كاع بخير. دونك اليوم نروحو نديرو ان غاتو بريستيج. جاسبر توحشتوا لي غاتو بريستيج. دونك مع هذه سخانه، على بالي بليك ما تحبوش بزاف لي وصفات بالشوكولاته، مي اوبليجي تكون شوكولا اوبليجي. دونك هذا الغاتو يكون بكريمه المارشميلو، مع عقدات بالشوكولاته اللي طاهي، مع شويه جوز وشويه فايتين. دونك هذا الغاتو ديروه في الثلاجه. بيان سور لي غاتو شوكولا كاع ديروهم في الثلاجه، سورتو في الصيف يبقاو كيما هو يبقى كيما هو. دونك il va pas changer، يقعد كيما هو. ديروه في علب بالالومنيوم. دونك فوالا. وهنا نحيت حتى 60 حبه. نحط لكم ابري في صندوق الوصف المقادير اكزاكت دو تو لي انغريديون. دوكا نروح نقطع لكم وحده تشوفوا كيفاش عامل في الداخل. يعني يجي بزاف خفيف، بزاف بنين، ما تحسوش كاع راكم تاكلوا الشوكولاته. فوالا. دونك ما نعطلش عليكم، نروحوا نديروا الصابلي رابيد ونروحوا لي زوطخ ايتاب. دونك الصابلي درتو ديجا دون بليزيور فيديو، مي معليش نعاود، ما حبيتش اشاك فوا تروحوا تحوسوا عليه. دونك ندير لكم رابيد برك. اليوم درت كلش في اناء واحد باسكو بزاف معن. دونك اليوم راني مزروبه شويه. دونك نحتاجو صفار بيضه كامله، 250 غرام مارغرين. هنا درت انا الزبده، درت لافاني، زوج مغارف كاوكاو مرحي، ومغرفه جنجلان مرحي ثاني محمص. دابور نخلطوا البيض مع لا مارغرين، لازم يتجانسوا. ومن بعديك نروح نزيد شويه، ندير شويه سكر كلاص باش يعاونني كي يتجانسوا كاع. نخلطوا الكاوكاو هذاك ونديروا السكر الناعم، نديروا كاس سكر ناعم. داك راني درت شويه باش يعاونني، ابخي نكمل لا موتي الاخرى. دونك كاس سكر ناعم. ابخي نديروا مغرفه صغيره خميره كيميائيه ونجمعوا بالفرينه. الفرينه سا ديبون. دونك نوريكم القوام ديالها كيفاش تكون طريه لاباط ديالكم. اتونسيون ديروا بزاف فرينه بخي تقولوا انايا جي غاتي مون صابلي. داكوغ، لازم تكون طريه. ابخي كي نروحوا نخدموها بشويه فرينه تجي اكزاكت. فوالا كيفاش يجي الصابلي ديالكم، يجي طري. طولي صابلي ديروا هكا، ديروا الباط ديالكم طريه باش يجي بنين الصابلي ديالكم، ما تكسروش الفرينه. ابخي نديروا شويه فرينه باش نروحوا نحلوا لاباط ديالنا بالحلال. on va prendre un n'importe pièce. دونك نوريلكم المول ديالي يكون اكزاكت كيما المول هذاك تاع السيليكون. اون بريشوف لو فور، نسخنوا الفور 220 درجه. كي نروحوا نطيبوا لي صابلي ديالنا بليسك بزاف رقاق، نديروه 180 درجه 170 ونعسوا لا كويسون. اتونسيون لازم تبقاو قدام الفور اوبليجي. دونك كي تيبو كاع لي بصابلي ديالي، نروحوا نوجدوا لي مول ديالنا تاع سيليكون، نطيبوا ندوبوا الشوكولا البيضاء بحمام مائي، نسخنوا الماء هذاك يغلي. ابخي نحطوا الشوكولا ديالنا دوكا سخانه يذوب فاسيلمون، ونزيدوا شويه جوز مرحي محمص باش يعطي له هذاك المشتي. ونروحوا نديروا الطبقات ديالنا. نديروا طبقه اولى نحطوه في الثلاجه في المجمد، ابخي طبقه ثانيه الثالثه. داكوغ. ودوكا نروح نوجدوا كريمات ديالنا تاع المارشميلو. دونك بور كريمه المارشميلو لقيت بزاف وصفات في الانترنت، انايا درت هذيك تاع اللي درتها ساره حناش، جات بزاف هايله. دونك نروحوا نشوفوا مقادير. نحطوا 65 غرام تاع الماء. 65 غرام تاع الماء تسمى ربع تاع كاس. داكوغ، تقدروا ديروه بدون ميزان. ابخي نديروا جوج مغارف كبار معمرين د لا جيلاتين، نحركوه ونخليوه يشرب. نخليوه هكاك 1 مينوت. اونتر طون لو طون نوجدو السيرو ديالنا. السيرو سي لا ميم شوز. نحتاجو 65 غرام ماء، فو دير ربع تاع الكاس داكو تاع الماء. ونحتاجو 250 غرام سكر. تقدروا تعبروا بهذا الكاس تاع القهوه وحليب لي شوب هذوك الكبار. فوالا. نروحوا نديروا الماء ونروحوا نديروا الجلوكوز. نحتاج هنا درت لافاني باش يعطي
ان غو. تقدروا تنكهوه بالفريز ولا نيمبورط كال غو كو فولي. وهنا الجلوكوز درت الماء اليديه باش نروحوا نحيوه. الجلوكوز ديروا 125 غرام جلوكوز، ولا ما عندكمش ميزان تقدروا ديروا هكا كميه باليد ديالكم تجي مليحه ثانيك. داكوغ تقدروا. انا لا بروميير فوا درت بالميزان، لا دوزيام فوا كي عاودت لا كريم زدت باسكو ما كفاتش درت بلا الميزان. فوالا دوكا نروحوا نديروه يغلي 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 حتى يدير فقاعات. كي يدير فقاعات طفيوه سي بون. داكوغ حاجه سهله، و نافي با بزوان ترمومتر. ودوكا نوري لكم شويه الحومه ديالي باش تشوفوا شويه تنحيو شويه هكا. على بالي عييتوا من الكوزينه، نروحوا نوري لكم شويه لا في ديالنا. فوالا نروحوا نوليو الوصفه ديالي. فوالا دوكا هنا لا جيلاتين ديالي راهي شربت. نروحوا نخلطوا افيك ان باتور، نخلطوا ابري السيرو ديالنا نروحوا نفيرسيوه بشويه شويه كيما لا مايونيز تاع بكري كي نديروا بشويه شويه زيت هكا. نفيرسيو نخلطوا نفيرسيو نخلطوا حتى يخلص كاع السيرو. ما تخلعوش، ما تقولوش بليك جي غاطي ما كريم. انا او ديبي ثاني قلتها خلاص ما تعاودش تطلع فينالمون. ديروا بالباتور حتى تطلع تولي كيما اون مورينغ. داكوغ فوالا مليح ثاني كي ديروا لا كريم ديالكم يكونوا لي مول ديالكم تاع سيليكون واجدين. ودوكا نروحوا نعمروا لي مول ديالي تاع سيليكون كي درت 3 طبقات رقاق شويه ماشي خشن مليح. نديروا العقده ديالنا. العقده درت لا شوكولاته اللي طهي لا فيتين مع شويه تاع الجوز. داكوغ دونك كريمه المارشميلو ديالكم. كريمه المارشميلو كي تخليوها بزاف تولي تشد روحها، ما تقدروش تخدموها. واش ديروا؟ تروحوا تغليو الماء وديروه دوب في حمام مائي. اخي على بالكم برليك المارشميلو كي تروحوا ديروه في النار يولي ليكيد. الوغ سي لا ميم شوز. الكريمه المارشميلو ديالكم كي تولي تشد روحها روحوا ديروها في حمام مائي تولي كيما كانت باش تخدموا بها. داكوغ ما تخلعوش. كي ديروا كاع العقده نروحوا نزيدوا كريمه المارشميلو. نخليو شويه كاكا ليسباس باش على فان نغلقوا المول ديالنا بالشوكولا باش تجي الحبه ديالنا شابه وتشد روحها بيان. فوالا نروحوا نديروا الشوكولا سورتو لي كوتي باش تجي حبه ديالنا تشد روحها. لازم نديروا هكا. ابخي نردوه الكونجيلاتور في الثلاجه المجمد. دونك كي يجمد كاع هكا راني نحيو كاع لي كوتي بالموس باش الحبه ديالنا تجي شابه تجي كومبليت. فوالا تروحوا نحيوها بلا عقل. فوالا كيفاش جات بزاف شابه. هي بريسك بارفيت يعني ما كاش بزاف لي ديفو. ابخي راه الصابلي ديالنا واجد. نروحوا نلصقوه بشويه شوكولا في الوسط. تقدروا ديروا شيكولا ديروا نيمبورط كال شيكولا. تقدروا ديروا شوكولا اولي واش عندكم في الدار. المهم تلصقوها. انا نلصق توجور بالشوكولا باش نكون اليز باش ما تسنحاش. بريفير الشوكولا ولا الكراميل ولا. فوالا نروح نكمل كاع الكاطو ديالي نكملو كاع هكا. ابري نروحو التزيين. التزيين هنا ما كانش بزاف لا لومينيزيتي باسكو دليل. سمحوا لي جاسبر راكم تشوفوا معليش نفهمكم بيان. هنا عندي ملمع ذهبي جولد. هذا يجي واجد هكا ليكيد. سينو تقدروه ديروه نتوما في الدار تشدوا الناكري وديروا شويه جو تاع القرص ولا شويه لا فاني ليكيد او بالزيت يجي سي لا ميم شو. ابري نشدو اون بروسادون ونرشوا الكاطو ديالنا بالناكري هذاك. نديرو هكا باش يجي عنده دي بوين دوري. حاجه سهله. درت ديجا فيديو هكا تاع الشوكولا هذاك الكاطو يجي بلا موس. نحط لكم الرابط اون سي جامي تحبوا تشوفوه لتما بالك يبان ميو.
نرشو هكا كاع الكاطو ديالنا. كي نرشوه نروحو نشدو التزيين، نشدو الجوز تكون كومبليت، بريفيرونس تكون كومبليت، ونلونوها بشويه ملمع ذهبي ثانيك باش تجي شابه. فوالا دوك تشوفوا كيفاش. فوالا ديروا هكا. ابري تلصقوها بشويه شوكولا بيضاء، ماشي شوكولا ولي شوكولا بيضاء، هنا نديروا شوكولا بيضاء نقطه فقط، ما ديروش بزاف ثاني. فوالا الكاطو ديالنا راه خلاص، راه بزاف شباب بور دي زوكازيون، نيمبورط كال اوكازيون يعني يجي بزاف شباب. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو بور دوطخ فيديو.